إلهي عظم البلاء وبرح الخفاء، وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء، وضاقت الأرض ومنعت السماء، وأنت المستعان وإليك المشتكى، وعليك المعول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أقرب، يا محمد يا علي يا علي، يا محمد اكفياني فإنكما كافيان، وانصراني فإنكما ناصران، يا مولانا يا صاحب الزمان، الغوث الغوث الغوث، أدركني أدركني أدركني، الساعة الساعة الساعة، العجل العجل العجل، يا أرحم الراحمين، بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. نقرأ المناجاة المنظومة لأمير المؤمنين الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام، نقلا عن الصحيفة السجادية العلوية. بسم الله الرحمن الرحيم. لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنعه، لك الحمد يا ذا الجود والمجد والعلا، تباركت تعطي من تشاء وتمنعه، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي، إليك لدى الإعسار واليسر أفزع، إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع، إلهي لئن أعطيت نفسي سؤلها، فها أنا في روض الندامة أرتع، إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي، إلهي ترى حالي وفقري وفاقتي، وأنت مناجاتي الخفية تسمع، إلهي فلا تقطع رجائي ولا تزغ فؤادي، فلي في سيب جودك مطمع،
إلهي فلا تقطع رجائي ولا تزغ فؤادي، فلي في سيب جودك مطمع. إلهي لئن خيبتني أو طردتني فمن ذا الذي أرجو ومن ذا أشفع. إلهي لئن خيبتني أو طردتني فمن ذا الذي أرجو ومن ذا أشفع. إلهي أجرني من عذابك إنني أسير ذليل خائف لك أخضع. إلهي فآنسني بتلقين حجتي، إلهي فآنسني بتلقين حجتي. إذا كان لي في القبر مثوى ومضجع، إلهي لئن عذبتني ألف حجة فحبل رجائي منك لا يتقطع. إلهي أذقني طعم عفوك يوم لا بنون ولا مال هنالك ينفع. إلهي لئن لم ترعني كنت ضائعا، إلهي لئن لم ترعني كنت ضائعا، وإن كنت ترعاني فلست أضيع. إلهي لئن لم ترعني، إلهي لئن لم ترعني كنت ضائعا، وإن كنت ترعني فلست أضيع. إلهي إذا لم تعف عن غير محسن، إلهي إذا لم تعف عن غير محسن فمن لمسيء بالهوى يتمتع. إلهي لئن فرطت في طلب التقى، إلهي لئن فرطت في طلب التقى فها أنا إثر العفو أكفو وأتبع. إلهي لئن أخطأت جهلا فطالما رجوتك حتى قيل ما هو يجزع. إلهي ذنوبي، إلهي ذنوبي بذت الطود واعتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأرفع.
إلهي ذنوبي بذت الطود واعتلت، وصفحك عن ذنبي أجل وأرفع. إلهي ينجي ذكر طولك لوعتي، وذكر الخطايا العين مني يدمع. إلهي أقلني عثرتي وامح حوبتي، فإني مقر خائف متضرع. إلهي أنلني منك روحا وراحة، إلهي أنلني منك روحا وراحة، فلست سوى أبواب فضلك أقرع. إلهي لئن أقصيتني أو أهنتني فما حيلتي يا رب أم كيف أصنع. إلهي حليف الحب في الليل، إلهي